اختي لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. كي داير خونا الدكتور عماد؟ الله يجعل هذا العمل يكون في ميزان حسناتكم ان شاء الله. اللهم امين يا رب. الله يجازيك بخير سيدي. بغيت نستشر معك. أنا عندي الكحبه يعني شي عام وربع شهور دابا هذه، وانا كنكحب وكنحاول باش نتصل بك، ولكن اليوم الله سبحانه وتعالى مع هذه النقاط ديال الشتا ربما الله سبحانه وتعالى غادي يستجب لي الدعاء ديالي. الحمد لله. ما بغاتش سيدي تفوتني، ما خليت ما درت يعني واحد الحاله وصلت ليها ما نقولش لك، معصباني لدرجه ان الوالده ديالي طاحت لي بداك الجهد ديال الكحبه. دابا ما عرفتش شنو ندير. اللي قال لي شي حاجه كنديرها، اللي قال لي شي حاجه، والكحبه ما بغاتش تفوتني، خاويه كتشدني حتى كيوليو الدموع خارج نازلين وفمي جايب الماء. مشيت عند الطبيب، شي كيقول لي من نقص من فيتامين دي. دابا انا كنعالج من فيتامين دي، ولكن الكحبه سيدي ما بغاتش تفوتني. نعم. ربما واخا شنو في المواد اللي كتستعملي؟ شنو كنتي كتستعملي في المواد اللي قالوا لك تستعملي في المواد الطبيعيه؟ المواد الطبيعيه درت سيدي الثومه بالدرجه الاولى، حكيت البصله وشربتها مع العسل. يعني هكاك ساك، شربتها ساك وزدت معاها الماء ثاني وشربتها. دابا بغيت ندير هذيك الوصفه اللي قلتي البارح ديال المصاصه وسميتها وعرق السوس وسميتو، وما عرفتش حيت بانت لي فيها سنيده، ما عرفتش دكتور واش نديرها. نتوكل على الله ان شاء الله ونديرها. السنيده واش انت عندك داء السكري؟ لا دكتور ما عنديش الحمد لله. واخا الحاله ديالك غادي نحاول نعاونك بوصفه، غير هو بغيت نسولك واش دوزتي درتي الراديو ديال الصدر ديالك، درتي التحاليل؟ دكتور الراديو كيقولوا لي ما عندك والو. درت الراديو الصدر ما عندي والو. نعم. نسولك، كتعصبي كتوتري؟ كنتعصب. لان دابا هنا كتجينا واحد الحاله اخرى، حاله الاعصاب والتوتر. انا دائما كنسول هذا السؤال لان كثير من الامراض، واحد 70% ولا 80% ديال الامراض كتجي من هذا المشكل ديال الاعصاب، كتولي نفسانيه. مثلا كاين الناس اللي كيتعصبوا كتبان لهم مثلا واحد الكزيمه في الرجل ديالهم ما كتبغيش تحيد، ولا في يديهم كيمشي ما كيخلي ما كيدير ما كتحيدش. كاين مثلا اللي كتبان ليه واحد الطبعه كحله اللي كتبقى في الداس ديالو. كما الداس اشنو كدير؟ كتجاوب مع الحاله النفسيه ديال الانسان. اذا هذا المشكل هذا يقدر يكون مشكل عنده علاقه بالاعصاب. انت ملي كتوتري كيتحركوا داك الجهاز العصبي ديالك وكيسبب لك هذه المشاكل هذه. او تكون كحبه عندها علاقه بالحساسيه، لان كاين واحد الكحبه اللي كتكون حساسيه ديال الحساسيه خاويه، والناس كتمشي كتعالج المشكل ديال التعفنات والمشكل ديال التعفن ديال الجهاز التنفسي، وكيخليو الجانب ديال الحساسيه. المشكل ديال الحساسيه، المشكل ديال الكحبه اللي كتكون فيها هذا النمط هذا الحساسيه، كان الانسان كيكحب وما كيعرفش منهاش، ما عنده لا تعفن لا والو. كناخذوا تقنديشت، وتقنديشت كناخذوا فقط معلقه صغيره ديالها مطحونه. اذا تقنديشت معلقه صغيره مطحونه ديالها، كنزيدوا عليها 4 المعالق كبار ديال العسل الحور، وكنخلطوا هذا الخليط هذا مزيان حتى كيتخلط، وكناخذوا معلقه صغيره ديال الخليط في الصباح ومعلقه صغيره في الليل، وكنداوموا عليها مده ديال شهرين. ف 15 يوم الاولانيه غادي تبان النتيجه ان شاء الله. هذا ديال السعله. نعم. هذا ديال السعله صالح للراشدين، للناس الكبار. عندنا اسئله على صفحه الفيسبوك، انا قلتها لك قبيله، بحال الاخت سعيده اللي من الدار البيضاء اللي فعلا تا هما كيسولوك، لانه البرنامج الحلقه اللي عندنا البارح كان فيها موضوع ديال السعال، والسيدات كيسولوك على الوصفه اللي كنت عطيتي فيها عرق سوس وشويه ديال القرفه. للرفع من المناعه. نعم. كاين ايضا اسئله على السيدات اللي كيسولوك على وليداتهم للسعال، اطفال اللي عندهم سن ديال 3 سنين، فشنو تقول لهم باش تنصحهم؟ فالسعال بالنسبه لوليداتنا اللي كيكونوا من 3 سنين حتى 6 سنين حتى ل 7 سنين، كنعطيوهم اللفت اللي هضرت عليه، اللفت اللي كنحكوه مزيان، وكنزيدوا عليه بحال دابا كنحكوا واحد اللفته متوسطه، وكنزيدوا عليها معلقه كبيره ديال العسل الحور. هذا الخليط هذا كامل كنخلطوه في واحد المقيله فوق العافيه حتى كيتخلط مزيان وكيذوبوا مع بعضياتهم. وكنعطيو لوليداتنا معلقه صغيره، من هذاك الخليط في الصباح في الغداء وفي الليل، وكنداوموا لهم واحد المده ديال 10 ايام، وان شاء الله الامور ما غاديش تبقى هذا المشكل هذا ديال الكحبه. حنايا غادي نواصلوا دائما